السلام عليكم، شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي من قناة العراقي. طبعا اليوم شباب جاتكم فيديو جديد وحلقة جديدة. طبعا اليوم شباب موضوعنا مو عن الالعاب، اليوم موضوعنا مو عن الالعاب ولا عن اي شيء. طبعا شباب عذرا عن التأخير لان كان عندي امتحانات، وراح تقولوا لي الامتحانات الامتحانات، انت بصف انا بلون متوسط. ايه امتحاناتك خلصت يوم الثلاثاء ذاك، ليش يا كذاب يا كذاب؟ انا بقول ليش تخرجت شباب. يوم الاثنين انا خلصت الامتحانات مو خلصت، okay. يوم الثلاثاء قالوا لنا تستلمون النتائج، استلمت النتيجة فرحان وطار من الفرحة ومقبول على السنة الجاية المتميزين، وقبلت فرحان. جيت ليلة هنا فرحان، فرحنا وكيفنا وطشوا علي شوكليت. بس بعدين رحنا البيت جدي، هم ترى تفرحهم، ورحت لبيبيتي، وجدي يشتغل بالجامع، عنده جامع حوباني يشتغل بيه، يعني ينظف بيه وهاي. فأنا استلمت النتيجة الساعة 5:30، 6:00 أريد أروح للجامع، أريد أصلي لأن مثل ما تدرون رمضان. رحت أصلي لأن وصايم، وأفطر هناك هماتين، أصلي وأكمل وأرجع البيت. بس فجأة تحول الفرحة إلى حزن. راح تقولوا لي ليش شكو صار شقد شهادة؟ لا عاد شنو صار شباب؟ لاعب وأنا فرحان لاعب الشارع، جتني سيارة دعمتني. اي شباب جتني سيارة دعمتني، كسرت تكسر. أنا حاليا يا شباب، أنا حاليا زين مو بس صار أسبوع المضروب، يعني من ذاك الثلاثاء، مو هذاك الثلاثاء راح القبل. ايه انا انضربت، يعني انا حاليا زين، بس وجهي ورم، عيني ورمت، انا عبالي عميت، عيني قلت ما اشوف كذا. عندي خياطات براسي، وعندي خياطات بقصتي، وعندي خياطات ببطني. طبعا خياطات ببطني هو 4 خياطات، الجرح يعني ملتهب التهاب قوي. بس فليت الحمد لله البارحة صرت زين يعني، وقدرت اركض وهاي. بس يعني مو تقولون ذاك الركض اقدر اركض، مو تقولون ذاك الركض اقدر اركض. طبعا شباب راح تقولوا شنو انت اليوم ايش راح تصير وهاي. طبعا بس اليوم راح اخذ لكم بس مقطع ب5 دقائق عن Clash of Clans. راح تقولوا انت مضروب، اقول لكم ايه عادي. حطوا لنا like عمود الضربه، حطوا لنا تعليق، واشترك بالقناه اذا ما مشترك، وانضموا الجيش. يلا طبعا راح نبدا على Clash of Clans. طبعا سمعت بالتحديث الجديد، يقولون تحديث كلش حلو. يلا طبعا شباب لا تتوهمون، راح اطلع لكم اسمي هنا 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 بالضبط، هنا هنا وين هاي مال الفيس واليوتيوب، هنا بالضبط راح يطلع لكم اسم اسمه توتا البغدادية. اي انا مسميه توتا البغدادية، مو الولد يشوفهم يزحفون، لا خاف يطلع لكم اسم اسمه توتا البغدادية، هو هذا اسم القرية مالتي. هسه نفوت على القرية مالتنا شباب. اوه طبعا مثل ما تشوفون البيت level 4، وكل ناس راح تتساءل بيت level 4. دقيقة شباب، دقيقة، عدى نصي. كل ناس راح تسأل تقول بيت level 4 مو السفينة مفتوحة، مو يقدر يفتح السفينة. هي يا شباب فتحت السفينة، السفينة اللي هي راح تودينا للقرية الثانية. طبعا فتحتها ورحت للقرية الثانية وشفتها، اعلانات ما عليكم. رحت للقرية الثانية وشفتها، هاي سويتها السفينة بيت level 4. طبعا نفوت، هاي مالت القاعة الليلية، هنا الجنود، هنا ثكنات. هذا البيت القاعة مستوى 2. راح تقول لي وين منجم الجواهر؟ اكو ناس ما تعرف منجم الجواهر وين. هذا منجم الجواهر، هذا يراد لنا 120,000. يلا هود وايش قد تقبط 75,000. الانتاج في الساعة 1000، يعني لازم شنو نطور. والتطوير ايش راد له؟ راد له فلوس هواي. وهذا شنو راد له؟ لازم نطور هذا، وهذا بيش يطور ب30,000. يعني شباب رحلة طويلة، رحلة حيل طويلة. اكو بعد هواي شغلات اضافات مثل هذا، لازم القاعة مال المدينة مستوى 5. عندنا برج الساعة، برج الساعة يصير بس لازم القاعة مستوى 4، يعني القاعة في القاعة لازم مستوى 4. هذا شو يسوي برج الساعة؟ مثلا 6 عندك جنود خليهم سريعين، عندك تطوير خليه سريع، رأسا يخليه تطوير. هسه احنا عندنا archer، فراح نهجم على قرية، نقول له ابحث هنا. اسمي توتا البغدادية، انا مسميه توتا البغدادية. طبعا فد شي تجنن هاي القرية الثانية. طبعا اكيد هو هنا تقدر تبادل بين ال archer وبين ال barbarian، بس انا هنا نهجم. يا الله، فلش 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 فلش. طبعا الضربة القاضية مالتهم، ضرباتهم كلش قوية. قد بس archer وحدة، بس archer وحدة. شوف طبعا الضربة مالتها حيل قوية. هاك شوف شباب، ضربتها حيل قوية. تقدر بيت level 3، اي بيت level 3. فاتح من دون جوهر؟ لا، طبعا ما يصير نشر قوة، لازم ما يصير نشر قوتي، قوة واحدة بس تقدر تهجم. بعدين لما تتطور افتح لك ذني واحدة واحدة زي ما جوز. الشبكة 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 اللعينة، تبا الشبكة اللعينة. لا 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 لا، ترى متصل والله. يا ولد اتصالي قد ضعيف. خيك خيك. ايه هناك يا علي. ايه لا تقول لي باعتبار ما هجمت. لا شباب، باعتبار هجمنا وفزنا. ولا اننا شباب وصلنا نهاية حلقتنا. ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم حطوا like، واذا ما عجبتكم حطوا dislike. كان وياكم علي من قناة الراكب، وحطونا، ومع السلامة، مع السلامة.